لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. هذه الحلقة هذه نحاول نخصصها لواحد التوضيح للمشاهدين الكرام. شفت واحد التفاعل هاد الايامات زوين، واحد الاشتراكات زادوا، كنشكركم من هذا المنبر هذا. كاع اللي كيدعم هاد القناة هذا كنشكروه في هاد العواشر هذا، كنشكروه والله يجازيكم بخير. غادي نجاوب بواحد ال commentaire تيقولوا لي علاش ما كديرش فيديو طويل، وعلاش ما كديرش ال live، وعلاش ما كتلوحش الفيديوهات يوميا. وهذا دابا الانسان ما تيكونش عارف الظروف باش كيسجل الانسان، ما كيحكم عليه على الظاهر. دابا الادارة اليوتيوب اللي في ميريكان، ادارة اليوتيوب باش تدخل معاهم تونباجا معاهم باش يبقاو يتواصلوا معاك، كيخاصك توصل لواحد العدد ديال les abonnés، هو 1000 abonnés. حنا دابا الله 491. ما يمكنش ليا انا ندير واحد l'effort ولا ندير واحد نشري واحد الاجهزة وانا باقي ما عارفش القناة واش تقبل ولا ما تقبلش، فهمتيني؟ يعني غير كاميرا باش غنسجل باش نشريها راه كدير بوحدها 4000 درهم، عاد الاجهزة اخرى، ال speaker، عاد ال casque، عاد هذا عاد هذا، يعني شي اشياء كما كيقولوا القليلة واحد 8000 درهم ما بين هادشي كامل. باش دير هادشي ما يمكنش كديرها. كنتسنى ان القناة ان شاء الله طلع 1000 abonnés، ملي طلع 1000 abonnés ديك الساعة ملي درتي شي مجهود وشريتي الاجهزة وخسرتي الفلوس وهذا ما تيبقاش في الحال. هذا هو اللي بغيت نوصل. اما بالنسبة للفيديوهات راه ساهل ندير فيديو فيه 20 دقيقة 30 دقيقة live. والمشكلة في هادشي كامل الحمد لله كاين مواضيع زوينة اللي غتستافد منها المشاهدين، مواضيع جيدة، ما كنواعدكم. ما كاينش شي مواضيع قلتهم الا رجعتوا للقناة الفيديوهات السابقة ديال الشهور الماضية، بالنسبة للحلقات ديال يوم الجمعة فين التفاسير ديال القران مثلا، وديال يوم الثلاثاء، هذا كاينين حلقات جيدة. غير هي شنو اللي كيخليني انني ندير فيديو قصير؟ لان الاجهزة ما كايناش. وبالنسبة لل connexion، عرفتي انا باش دير ال connexion ديال 500 درهم في الشهر ما ساهلاش، باش تكون تيقول لها fibre optique كاين ديال 1000 درهم عاوتاني. يعني هادشي كيطلب مصاريف، ما يمكنش تكون انت باقي ما تامبوشيتيش مع الادارة اليوتيوب في ميريكان ودير هادشي. هذا توضيح هام للمشاهدين. كنوعدكم ان شاء الله مستقبلا غتطور القناة، وكنشكر كل من دعم القناة. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.